نطيحه والله. اي واحد يطيح هاي احنا نشيله، لا اكو اسعاف، اسعاف يعني يروح بعد ما يرجع، بعد ما يرجع ولا يروح يطقونه بالاسعاف. وهاي بحرم علينا واحنا طالعين سلمين، لا عندنا سلاح لا عندنا شيء. وهسه هاي جاي يرمون عليهم بالرصاص واحنا جاي نطب بنصهم نجيبهم ونجي. ان شاء الله منصورين عليهم ان شاء الله.